السلام عليكم. مسكين جبير مزيان، صحتكم وعواشركم مباركة. كما العادة الشهى تاع رمضان، البرامج الرمضانية الحامضة والكاميرا الخفية المسؤولة تاع البرامج تاع نسمع هي هاد السيدة هادي قالت لك البهيمة صاحبة. ايوا منين البهيمة ولا صاحبة هي هادي مشكلة. شنو هو هذا الاعتراف بالزنا؟ وهاد الشفار الكبير هذا اللي ما يخلصش عباد الله. واش تيه وهاد الحكومة تاع الزبل حاشاكم حكومة ونحلوا المشاكل ديال النكاح. نطالبوا بعقد الزواج ديال 5 سنين بالتعاقد واش تي ايوا في رمضان ما نبغوش الحزق، لان الناس تشرب الحريره فيها الحمص والفول وسمو هذاك العدس داكشي قاعد يحزق فهمتي. دونك نطلب من الاخوان الكليان ما يحزقوش ليا في البار، الا بغا يحزقوا في الجره فهمتي. ايوا هذا كما القاعدة ما فهمتش والله ما فهمتش. واحد السيد قال لي باك تتنهج، ايوا تنهجو لأن خصنا نمشيو لاصال إلا فطرنا. ايوا خصنا نمشيو نديرو العملية تاع الشا وتمشى منها شوية نخرج أنا والمروكي نمشيو نعمل شوية لامارش. هنا الإنسان باش تقول هما تغدا وتمدى وتعشى وتمشى. دابا حنا كلنا بحال تغدينا، خصنا نخرجو نتمشاو شويه. انا اللي ما فهمتش هو هذا. عمري ماشي اليوم انا والمراكب بدينا نضحكوا، قلت لها اجي نمشيو نتفرجوا في التلفزيون المغربي. دخلنا التلفزيون المغربي ويبان لي البرلمان ناري. شكون يبان فيه؟ داك الشماش العصارة والبصارة هذاك، وهذيك ديال الحكومة العثماني. على ما قال هنا هاد الكلمة اللي خدتهم انايا تيقول بأنه هو المناطق الهشة. ايوا ما معنى المناطق الهشة؟ إذا كاين شي حاجة كذا ودابا قالك تعين المعلم، تعين معلم تعين معلم في شي قرية وتتقول ليه عوم بحرك، ما تعطيش واحد مساعدة مالية ديال الديبلاسمون، ولا تعطيه واحد السيارة، ولا تعطيه واحد السكن لائق، ماشي تعطيه بيت خاوي ينعس في الأرض والبرد، لا عطيه هذاك دي. ايوا وزيدوا واخا تقول بينكم تعطيهم واحد الإعانة، ديك الإعانة خصها تسنى 6 شهور 8 شهور، ما تجيش الصالير وما تجيش ديك البريم دو ديبلاسمون.
تيبقى مسكين معول على والديه ولا معول على القريه، هاللي جاب ليه البيض، هاللي جاب ليه الزيت، هاللي جاب ليه خبيزه، ايوا مسكين باك تما. هادي الا كان ساكن في المدرسه، اما الا كان غادي يسكن في لتحت ديال الجبل، ايوا خصو يتسلف حمار ولا بغل باش يهول تما. ايوا هادشي علاش لابد هاد المعلمين ديما خصو توفروا ليهم التسهيلات ديال توفروها ليهم، السكن، الترونسبور، كلشي، باش المعلمين يمشيو يخدموا. وكل معلم تخرج غيمشي يدوز عام ولا عامين في الباديه، ومن بعد عاد عنده الحق يتنقل، ويتنقل غير للمدينه اللي قريبه للباديه، وعاد من بعد ثاني واحد ما شحال من سنه عاد ينقلوه للرباط ولا الدربيه ولا منين جا ولا من الوزان منين ما جا صيفطو. ولكن خصكم تعطيهم هذا، ماشي تقول ليه عندك تسنى يجي من الرباط اوت. هذيك اللعبه كنا نعقل عليها في المغرب بكري، كان المعلم تيخرجوا من المعلمين تيبقاو يتسناو في الرابيل ديالو، يتسناو عام. ايوا هادشي هو في عهد التكنولوجي. لا حكا ما نقدرش ندخل عند الوزير نقول ليه سيني ليا. شكون الوزير؟ الوزير يمشي يقود. الوزير شنو هو؟ الوزير غير موظف، انت في خبارك. والسيستم الاستابل تعطيه لك الاعانه باش يولي وزير. اما هو بنادم دخل عنده ولا سيدي لي هاد الورقه صافي، وتلقوا الفلوس للموظفين ولا المعلمين ولا الممرضين. هادشي في هذا. وهذا تكلموا غادي يمحيو الاميه، محو الاميه. وهاد الاميه الله داخلنا عليكم بوجه الله. وملي كان محمد الخامس، انا باقي عاقل صغير مصور بحال هكا، محمد الخامس لابس جلابه ديال بحال هكا، محاربه الاميه. ايوا هاد كاع هادي شحال 60 عام، حنا نقولوا غير هذا 60 عام، ما نقولوش 63 بحال البوليس ولا العسكر، نقولوا حنا غير 60 عام. وهذه 60 عام ومازال ما حيتوش الاميه في المغرب. ايوا فين كاين العطب؟ هي كاع هاد الوزارات من عند محمد الخامس والحسن الثاني ومحمد السادس هي كلهم هاد القحاب. متفقين عليهم ولا متفقينش؟ خصنا نتفقوا. الان باقي تدرسوا محاربه الاميه. او الاميه كاينه هنايا، الاميه خص تحيد الاميه. انا باقي على العقل على ولاد الدرب. الخرازه والسكليسه، ديك الخرازه مازال ما جاو من الجبل، غنتكلم عليهم بحال السكليس ومول الحانوت ومول الخضره. انا باقي عاقل. كانوا يمشيو يقراو في بوشنتوف بالليل، تيمشيو يقراو تما، تيقراو يتعلموا. انا الوالد ديالي لا عقل كان يمشي للقسطلاني تيقرا شي ديال شي ديال الميكانيك، الكترو تورنر، ديال شي ديال التكوين. كان يمشي باللي يقرا في القسطلاني. والله العظيم كيجي من الخدمه هو يمشي للقسطلاني يقرا. يعني باقي عاقل تيقراو حتى التكنيك في القسطلاني، كابين واتشير. تصد عليك الله يرحم باك، فهمتي؟ نقول لك. ايوا هذا الوزير عرفتي تيهادو قال لهم ماشي احنا اللافوت ديالنا، اللافوت ديال الحكومات اللي سبقونا. ماشي غير رقشيت، هو اللي يمشي يجي الاخر يقول الحكومات اللي سبقونا، الحكومات اللي سبقونا. ايوا اليوم تنشوف البرلمان انا والمراكي تنضحكوا. ايوا قال لك بعدا ما طبقوش داكشي اللي قال لهم الملك في الخطاب ديالو مره 1916، جوده الخدمات. هاي ولينا نشرب التيخ الجوده. قال لهم هادو ما داروهاش. وعاود ثاني في 1916 ثاني لا ضعف الاداره ثاني، هادشي ما داروش. الخطابات ديال الملك كل عام تيجي الملك يحل البرلمان ويدير شي حاجه ولا تيخطب شي حفله وتيقول لهم على هادشي ومازال ما داروا والو. وقال لك الفساد في التعليم. واش عباد الله دابا ما خبرش من دابا الاستاذ تيقرا الابتدائي الاول، الابتدائي الثاني، الابتدائي الثالث في قسم واحد، هذه ما خبرش. حنا كنا عندنا القسم هذا، القسم التحضيري، الابتدائي الاول، الابتدائي الثاني، المتوسط الاول، المتوسط الثاني، وعاد ثاني طلع بريمير اني، دوزيام اني، وغادي. دابا لا تيقراهم هو البريمير التحضيري تيقرا مع الابتدائي الاول ولا مع الابتدائي الثاني. قال لك ست مستويات في القسم، قال غادي نحيدوها. اش حيدتي؟ درتي لها اشنو؟ درتي والو، ما درتو والو. داكشي اللي كان خلات فرنسا كون خليتو، كون راه دابا كلشي قاري، كلشي لاباس عليه. والتكوين المهني، انا باقي عاقل. التكوين المهني كان بداها الحسن الثاني، فهمتي؟
لان كان التكوين المهني كاع كانوا المدارس ديال التكوين المهني كول بروفيسيونيل كانوا القسطلاني والخوارزمي ومولاي يوسف لورنجي ولا فيرم بلونش وزيد كانوا كاع هادو فيهم، واللي سي مولاي عبد الله، اللي سي مولاي عبد الله كان فيه تا هو هذاك القسم ديال التكنيك، شكون فيه كان الناس الدراري تيقراو تما. ايوا حيدتوهم ودرتو التكوين المهني بعين البرجا، انا باقي عاقل درتوه بعين البرجا، ثاني بعثوا الماتيريال وخونتو، بعثوا الماتيريال ديال هادو المدارس التكنيك، بعثوا الماتيريال بغيتكم. ايوا ودابا كاع عندنا ازمه في التكوين المهني، او يا التكوين المهني ما حيدتوه شحال هادي، ولا في التكوين المهني خصو يكون جانبي العمل يولي نورم، ماشي يبقى حنا كل مره نسمعوا عليه في البرلمان نسمعوا عليه، لا خصو يكون غادي. بحال دابا هنايا المدارس كاينين، المدارس التكنيكيه موجودين، باك بحال درتي شي حاجه، ودابا هادشي ما درتو والو، والله العظيم ما درتو والو، فيكم غير الهضره والبخ. عيا الشعب، عيا منكم، عيا ما هواش دابا كنقصوا من المستويات، من عاد يكون 6 غادي يرجعوا 4، من العام الجامع 4 يولي 2 ثاني تيولي 1. دابا ديك الساعه يولي المعلم يقري غير الابتدائي الاول بوحدو، والمعلم اخر يقرا الابتدائي الثاني في قسم اخر. ملي قال لي واحد على المدارس تسدوهم، تتسدوهم علاش؟ لان قال لك حكا الناس يتحولوا تيكبروا ما تيبقاوش الدراري الصغار. او هو المغرب معروف في العالم كله البوبيلاسيون ديالو جون، قال لك حكا مابقاش الدراري فين مابقاش الدراري، داكشي علاش تسدوا. يا ولاد القحبه تقودوا تكذبوا علينا، تسدوهم بالعاني باش تحلوا مدرسه بريفي، داكشي علاش دايره بالعاني. تقول لي حكا ما كاينينش الدراري اللي غادي يعمروا ديك المدرسه ديال المخزن، وكاينين الدراري باش يعمروا المدرسه ديال الفلوس اللي كاينه نيكس دور، اللي كاينه جنب المدرسه العموميه. تكتب علينا حنايا تقول لنا حكا هادشي ماشي قالها بالعربيه، ماشي ديال هادشي ديال البوبيلاسيون ديال التزاد ونقصوا الدراري الصغار يتحولوا. خليها باك البخ. ايوا واخا هاي كاع المدرسه سديتوها، وعلاش تنوضوا تبيعوها؟ وفين تيمشيو فلوسها؟ شتي فيكم النفاق. انا النفاق سمع واحد مره نسمع هذاك اسمه داك ساجد اللي نسيت سميتو البارحه، داك ساجد هذاك واحد المره كان تيخطب، قال لي المدارس العموميه هما فاش قرينا، وفعلا كان عيب تمشي لمدرسه حره، فهمتي؟ كانوا المدارس الحره هما كانوا الدراري الصغار، بحال داك اللي كاين في 2 مارس تحت مينتونو، كانوا شي وحدين صافي. هادشي اللي كان. واللي سيليوطي اللي كان بلاصتو في شارع 2 مارس، بلاصه محمد الخامس، وحولوه لبورغون. ايوا هادشي اللي كان. ما هو كان سكاو بعد سكاو ديال اليهود، فهمتي؟ هادشي اللي كان. ايوا دابا ولا فين ما كاين مدرسه، وكانت مدرسه الانوار حدا دارنا. ايوا ديك المدرسه دخل لي غير خرجك من المدرسه، سقطتي العام الاول وزدتي العام الثاني تيخرجوك تمشي للانوار. كنتي في الثانوي تمشي للرشاد والهدى اللي حدا باب لارميطاج. حنا باقي عاقلين هادشي. ايوا دابا فين ما مشيتي دابا المدرسه العموميه بغيت تحيدوها، قالك حكا وعندها حق. علاش تبيعها؟ علاش تبيع الارض ديالها؟ وتيبيعوها لمن تيبيعوها شي عضو في البرلمان ولا في المجلس البلدي، تيشفروا فهمتي وتيخونوا الفلوس، فهمتي؟ نقول لك انايا ماشي هذا تقول لي هذا. واحد قال لي راه عثمان باقي حي. اخويا انا قلت لك مات، انا مات السيد ما تسمعش عليه تما مات، ما عندنا ما نديرو به. واخا يكون حي راه مات سياسيا. يا سيدي كان باقي حي خليه يبقى حي، ما كاينش مشكل مع عثمان. قال لك هذا ما هذا. وعاوتاني نشوف واحد الفيديو والله عمري. عرفتي دابا في المغرب الا كنتي تخرا وداز المقدم يحييك ويزيد، الا كنتي تجمع الخرا وتشطب تيوقف لك واش دير. غتخلق لينا الفتنه في المغرب. كان واحد لاسوسياسيون ديال ديجون، واحد المحاق حدايا يعقوب المنصور، ماشي ديال الرباط، هذه واحد الزنقه عندنا في الدار البيضاء. كاين شي معبد مسدود وكاين واحد القنت تيستعملوه دوك الناس يبولوا فيه وخرا وحاشاك والجرافيتي في الحيط. ايوا ملي دوز من تما تقول نكازا ايسو تشوفوا واحد المنظر خايب. جاو واحد الجمعيه اللي جاو يقولوا نقي بلادي ولا نقي مدينتي، جاو هذا وجا لهم المقدم. ايوا يدير بحال داكشي ديال الشريف القحبه ما يسواش. انا قلت لكم المقدمين ولا القحاب. قال لي ما بغيت نولد معاهم صداع. لا جاب الله جاو لي الحومه بدي خليهم عليك. اش داو القحبه مشاو عيط الشيخ. جا الشريف جا الشيخ حتى هو
هذا غديروا لنا الفتنه شوف هاد القحه دابا الناس بغات تنقي المدينه باش تعرفوا عايشين في الوسخ. هادو ما تقولوا المخزن اللي تيجيعوا عباد الله وتيخليك فيها في الفقر، ما تيخليكش تقدم. الا شافوك بدا تشطب قدام دارك يعملوا لك بروسي، والا شافوك بدا تخرق قدام دارك ما يقولوا لك والو. هذا هي كاينه في الفيديو، راه كاينه في اليوتيوب. في اليوتيوب هادي شفتها هي كاينه. هادو الدراري في الدار البيضاء، دراري صغار عندهم 25 ولا 24 دري ودريه شنو تينقيو وجهو صبغو، جابو الصباغه من جيبهم كلشي من جيبهم، وتيعونوا بعد المحسن. وجا المقدم والشيخ بقى غير القيد شويه توقع حالات طوالي في كازابلانكا. يقولوا هادو غادي يعملوا لنا انقلاب. اش يديروا الانقلاب؟ غادي تيصبغوا في الدار البيضاء بغا يرجعوها كلها بيضاء. شتي هاد المنكر هذا. ايوا شتي ها انت باش تعرف الفكر. ما باغيينش الدار البيضاء تنقى حق الملك، عياملهم الملك سبيستوف ما عياملهم. دابا قالوا لك المسجد ماشي مستوصف في سيدي مومن ولا عين المومن، عين المومن هي الحبس سيدي مومن في الدار البيضاء. مشى تما قال لك على الاخر مشى شنو كيما هادي شنو غادي واحد الحاجه اللي كامله، اما الباقي هو مازال ما كمل. بدا غير الكاميرا داروا بحال انايا ما وراكمش البار وداروا هاد الصف وبينوا الملك ودي الشهاده. عرفوا اليوم على الصباح قول لي اش وقع. جا الكاميو عاوتاني وجاو هزوا الماتيريال وهزوا كلشي. ودوك الممرضين قلبوهم قال لهم غادي تخدموا هنايا صدقوا عاملين الاضراب، لان ذاك المستوصف ذاك السبيطار المحلي تسد. شوف هاد القحه باش يديروا نفس المشكل اللي داروا في مراكش. الممرضين تيحتجوا لان ما بقاش عندهم شغل. البارحه هما تصوروا مع الملك. هذا غير مشى الملك طاف جا الكاميو هز الماتيريال سد حيدوا داك الدواء اللي حاطينه تما تيبينوا به، باعوا صحابهم لي فارماسيان ولا لي كلينيك بريفي، والمستشفى ولا المستوصف تسد سيدي المؤمن. نفس دابا نوصي عباد الله ما تصوروش. لا صورتوه راه يديكم الحبس عاوتاني، يديكم الحراسه الاحتياطيه. اذا وزير الصحه ما عنده ما يدير ينوض يدعيك ويبغي تشوه بمنظمات حكوميه. تيشوه هو واخا شوهك وخلاك تنعس تولد في الكوريدور في الكولوار. قال لك اسيدي قال لك الناس ديال طنجه بغاني نسلم عليهم. اس بي سي 16 واش شنو اس بي سي 16 الناس ديال طنجه. هاد الناس ديال طنجه يطلعوا ليا في كريمكم تقاودوا طلعوا الجبل ترجعوا لهم لنا. طنجه لا عمر صحابي القدام كيلعبوا في السيرك. هنا في جاو مع داك السيرك عرفتي يهزوا واحد فوق واحد مساكن كاع تعوج لهم العظومه مع كبروا هادشي تعوج لهم. ولا طنجه الله يعمرها دار. واحد قال لي واحد الدري قال لك دابا خلق لي مشكل. دابا سمعوا لك المراك اللي اسكامين دابا ناضوا لالمان وناضوا طاليان. قال لك بغينا نصيفطوا مروكينو. ناري هاد المروكينو غير ماشي مافيا يجينا عاوتاني هذا. والاخر بغا يصيفط لينا اللي كاسمو يصيفط لينا في ماروكانيير ولا ما جابها اللي كتبوا باسمها بالالمانيه. دابا موروكينو وماروكانيير من الالمان. هادو كلهم ثاني غيجيو عندنا في عيد الفطر غادي يجيو يعيدوا معنا. وعاد غيجي عندنا واحد المغربي من الامارات مغربي. دابا عندنا مغربي ماروكانير مروكينو مروكن الماروكان المروكي المورو والجزائري الضيف ديالنا لان مازال ما عنده حكومه ولا والو يعيش معنا كاشي مرتزقه. دابا كلشي بغا يجيو يعيدوا معنا في عيد الفطر. اسيدي مرحبا بكم. والو داكشي اللي غادي نشربوه تشربوا معنا. فهمتي. ايوا هادشي اللي نقول لك. وقال لك اسمو قال لهم عاوتاني قال لك الرباط. هاد الرباط هي فيها المشاكل. هاد الرباط بالبرلمان ديالها وبالوزير الاول والملك ودوك المستشارين داك البهيمه والمجيدي وزيد كاع دوك الشفار الكبار كاينين تما. والترام ما خدامش. ايوا ماشي انتم اللي الترام ما خدام. حتى في الدار البيضاء ما فيهاش الترام خدام. فينا قلتي ما عرفتش شكون هو المدير ديال الترام. ثاني سميتو الله يرحم باكم هذا المدير ديال الترام. ما عرفوش يمشوه. باقي جابوا نهار اللي جابوا الفرنساويين مشاو شي شويه ومشاو بحالهم. ومن المغربيين دي تيك اوفر قودوها. دابا قال لك تجي من يجيبوك من السلا وتيحطك في لو ديبي وتقطع في الفلوكه ولا يعوم.
تضحك للرباط عاد تشدو عاوتاني قالك تحطك في باب شاله، فين جات باب شاله؟ على الترام هذا يعني الناس في الصباح خصهم يمشيو يخدموا تيصدقوا ثاني تيغرقوا. بعدا واحد الفكره تقلبات فهمتي، فيها الناس بزاف الناس خايفه على خدمتها فهمتي، تقول مشيتو معطلين تيخرجوهم من الخدمه جاي راكبين في الفلوكه مع شحال واحد ويتقلب بهم. هذاك بين اسمو بين السلا والرباط ولا ذاك العلو الحبس باقي العلو سدوه. شتي له. واحد السيد هو من بورتلاند اوريغون بورتلاند اوريغون ستيت تا هو بغى يولي معنا كمراسل في النميمه. تحياتي لك يا اخي ومرحبا بك. وواحد الاخ تا هو في رومانيا. اش ما كيدير هذا في رومانيا؟ ثلاث ايام عنده شي سايت يقولوا لها ساتيومار شي قناه عنده. وخصكم تفرجوا فيه تا هو الله يكون في عونه. في رومانيا رومانيا هذيك رومانيا كنلقاها داك اسمو زيزكو داك الرئيس ولا حبس داروا فيه شومطو. واحد الديكتاتوري قداش تا هو كاع مشاو. واحد المغربي تا هو هذا نحييه من ساوث افريقيا. يا اخي دابا نبغي نحييك وكيما خفت لا تكون بياع ديال البوليساريو. اش داك لساوث افريقيا؟ ويلي ما صد فين تمشي غير ساوث افريقيا الناس تطلع للفوق وتطلع بهول لتحت. لا قال لك سي تحياتي لك. عندك غير تكون من البوليساريو دير شي مشكل مع المخابرات يشدو شادين يقول لك تعامل لي مع البوليساريو. فهمتي رد بالك تما دوك الوزراء يقتلوك بحال والو. قتلوا واحد القنصل مغربي قتلوه ولكن قالوا قيلا كان شي هوموسيكسويل تا هو معليش. قنصل مات تما وسكتوا عليها وقال لك ما بغاوش يخلقوا ديك ازمه دبلوماسيه. ماشي سوق هذاك الشيء ديال الدبلوماسيه ما نطلعش عليه. نقول لك قال لك واحد عاوتاني واحد الاخ من الصحراء. يا سيدي الحمد لله من عندنا الناس في الصحراء يراسلونا يا صاحبي وانت يا ومرحبا بك الى النميمه نيوز فهمتي. وشكم على دوك العساكريه ودوك القياد والقحاب اللي جاي من الداخل راه غير المخولين. راه صيفطوا لكم غير الزبل طلعوا تما باش هذا اللي عامل شي حاجه انديسيبليني تيطلعوا للصحراء ولا تيهودوه لا تيهودوه للصحراء. قالوا كاع اللي كيجي تما داك القياد والبشوات راه كلشي مكحلينا في الفوق. الفوق ردوا لي ما يسواش. نقول لك هذا ماشي توقيت لكم نتوما راكم نتوما صحراويين عارفين اش ديروا. واحد قال لك شي واحد طاغي برلماني اسمه مبارك ترمونيه ولا ترمونيه جامعة الخميس مفتوح تابع الجديده. قال لك دير لهم واحد تيحكم تما مع الجدرميه فيتو والقايد والباشا وداك الشيء. هذا تياخذ عباد الله الاراضي ولا تكلم تيعملوا لك موتيف تختلف في المحاكم عند الجدرميه تيعملوا لك محضر ويدوك من العروبيه للمدينه ومن المدينه يهودوك للجديده ولا الجديده ولا الضربيه فين وتيحكموا عليك. وعلى والو ما درتي والو. علاش؟ لان تخاصم فيه بعدا قال لهم انا برلماني ديال حكومه صاحب الجلاله ديال البرلمان ديال الحكومه صاحب الجلاله. تقود هو يسمعك صاحب الجلاله يقطع دير امك الراس. تقول لهم صاحب الجلاله تقود. والقحبه هذا مبارك الترمونيه جماعه الخميس مفتوح قرب ولاد الفرج. تيقطع اش دابا هادشي هذا برلمان تيقطع عباد الله. تيقول لهم انا برلمان ياك والو وتيقول عنده الحسنه ما عندنا فين ما عندكش على برا على برا البرلمان. كاين على برا البرلمان ماشي داخل على برا ما كاينش الحسنه داخليه ولكن في الداخل الى السبيكر حيد ديك الحسنه يسلمك على برا تحاكم. اخبارك ولا ما اخباركش؟ هنا عندنا هنا هادشي اللي عندنا نتوما ما عرفتش عندكم. البرلمان اليوم خاوي فيه 4 الناس فيه داك بوصلعه الشماس الشمش وكاين داك وزير التعليم متمن مريح تما متكي على الوزير الاول ناعس عليه وكاين داك الخلفي عاس بحال شي كلب مستعد يقول بوينت اوردر. ويبان لي داك اوجالا ماشي اوجالا البرلمان خاوي فيه واحد 2 عيالات وشي واحد شي وجوه تنعرفهم. هذوك اللي تيطلعوا تيوجدوا الاسئله ديك الاسئله بلاند هذوك اللي حافتهم هذوك في البرلمان جاتو ديك الاسئله السهله. انا شتم وقال لك دابا ديك ماشي ديك بوعياش ديك ديال المجلس
ديال حقوق الانسان. لا كاين شي حقوق الانسان. قال لك تلاقى مع بات الفرزازي. ايوا تكلمي معاه دابا انت قولي للملك دابا مع عاشوره قربات، نمشي عاشوره. عاشوره لا ماشي عاشوره، اسمه العيد الفطر. ايوا هادي هي لوكازيون، عطيه واحد اللي يقول ليه حفي. انت والحكومه عطوا الملك ديك اللائحه، قول ليه حفي على عباد الله، حفي عليهم وعطيهم السوسي، بعدهم على الشام، جيبهم يعيشوا في الدار البيضاء. واحد 5 سنين ديال المنفى، فهمتي. وفصيتهم من اكادير ولا فصيتهم مشي لمدينه اخرى، وبعدهم على الشام صافي، وخرجوهم صافي وداروا لهم ديك السمطه. وصافي وخليهم وخدموهم في المقاطعه ولا شي حاجه، عطيهم شي خدمه. اش دير بهم في الحبس عامل الحبس خصنا نخليو البلايص. ديك الوزاره ديال اخنوش حصلوا فيها الفساد. ودابا اخنوش ما غادي يستر عليهم. لقاو فيها الفساد، شي واحد تما في الوزاره مع اخنوش تيشفر. ايوا دابا غادي نحاكموه. يقول اخنوش ما اخنوش وزد عليه. لا حاكم يقول اخنوش ما اخنوش. اخنوش كون كان راجل يستقل، لانه هو المسؤول على الوزاره. من الوزاره ديال فيها تخويط، تلاعب، شنو يقولوا بالعربيه، اختلالات في وزاره هذا فيها الفساد. خصو يستقل ولا يسلم هذاك للعداله، ويخليهم بحرهم على العداله، فهمتي. انا اش نقول لك، ما نقول لك اخويا، فهمتي. دابا راه قودناها، فهمتي شحال الساعه هادي. إدارة إصلاح هيكلية ولا هيكلية المناطق الهشة. وتكلمنا على هذاك اسمه على بورتلاند، تكلمنا. وتحية الإخوان ديال أمريكا وكندا. وقال لي واحد كان عندهم فيكتوريا داي كان عندهم البارح لو 20 ماي، فوقيلا شي عيد خلاتو لهم الإنجليز. ملي كانت الكوين فيكتوريا ملي كانت حاكمة تما، وقيلا بقاو متبعين التقاليد. كوين اسمه فيكتوريا داي الراحة. يا سيدي هابي فيكتوريا داي، ومزيان اختكم جي استريحتوا. يا الله يعاونكم، وغادي نسد عليكم. الثانية واش عباد الله، واش عباد هاد الوزير يقول لك عندنا اوتور وعندنا هذا وما يجيبوش التحليله تاع هادي. هاهي شوفوا نوريها لكم، هاهي التحليله ديال السكر. هاد التحليله تقول لهم خرجوا لبرا وجيبوها. هاهي شتيها، هاهي HB1AC، تحليلة السكري. قال لك هذه ما عندهمش الكفاءات باش يديروها في السبيطار ديال المخزن. لان تيبيعوا الكونطرا شي واحد يصيفوه، مسكين باش يخلص. وسيد شكون اللي مريض بالسكر؟ غير الحازق، فهمتي، بحالي انايا، فهمتي. ولكن الحمد لله موجود الخير. اللي يقودنا هو هذا. خليني نمشي بحالي. وتهلاو في كازابلانكا ونظفوها. ويقول لك المقدم وداك الشيخ يمشي يقودوا نعرف الله وعلى ديال من هذا المنبر هادي في هاد العباشر هادي. خليو الناس ينقيو الدار البيضاء. ايوا يلاه اخوان، عواشركم مباركه. ايوا هادشي اللي كاين. والبارح شفتكم ما سبيتونيش البارح، علاش؟ اش كان نص رمضان راك سبوا راه باقي هكا. حتى واحد ما يقول لي راني عملت غلطه، فهمتي. الا الغلطه درناها بالعاني، الا درنا مكتوبه الحق وطريقه، الناس غادي تشكى على اليوتيوب ان هذه سبه. داكشي حيدنا ديك السي وعملنا الكا. عاد تقول لي ما نعرفش نكتب ولا شي حاجه، غادي لينا بالعاني، فهمتي. وهي هذيك ان سيم تو يو ماي فريند، ما عليناش. هو هذا متفقين. يلا سيروا، ما تنساش تورك وعاود كرك. ابوني، سبسكرايب، بارطاجي، شير، كليك. اخوان المغاربه العز، تبقوا على خير. ما تنساوش تسبوا. الله يرحم بها والديكم لما تسبوا.